لا فوالا كتسمعوني كاملين ياك سي وي دونك في موا سامعك. فوالا دونك غنمشيو مباشرة للسكرات. انا غادي نبارطاجي معكم ليكرون. كلشي كيسمعني مزيان؟ آه. سي بون أنا بدأت نسمع. صافي صافي. كلشي دابا كيشوف لا فونيتر ديال سكرات. Oui. مزيان صافي. بقى عندي يلا كتبنا صافي صافي. صافي. Voilà, donc là, donc, on va essayer donc, de tracer un carré qui a comme information عندنا le point A اللي قلنا moins 80 et 80 وعندنا la mesure de le côté égale à 100. C'est bon? Voilà, donc si vous remarquez bien, الا شفنا هنا مثلا هنا في هاد لاسين هذه كتسمى لاسين هذا كيتسمى هاد البيرسوناج كيتسمى لوتان كيتسمى لوتان ولا اوبجي هذا هنا سميتو اوبجي نتوما تقدروا تلقاو لوتان فوالا دونك في هاد لاسين اون فا اسيي دو تراسي ان تريونغل ولا ان كاري عفوا دونك هنا لاحظوا معايا مزيان اول حاجه قلنا بان لو بوين ا غتكون لي كوردوني ديالها هي موان 80 اي 80. لاحظوا هنا معايا مزيان في لاسين اي لي غوبيري الا جينا مثلا هنا الا حطينا لو كارسور هنا لاحظوا معايا مزيان بحال دابا انا حاط لو كارسور في لو بوين 00 يعني هذا كيتسمى لو سونتر ديال لو غوبير يعني كنتم متبعين معايا مزيان فوالا دونك هنا الا طلعت فوق بالنسبه لموان 80 ها هي موان 80 ولكن في إكغيك خصها تكون 80 تقريبا هنا سي بون موان 80 80 هنا بالضبط خصك ترسم لو بوين ا سي بون اذا حنا غادي نحاولوا نرسموا هذا لو كاري وغنختاروا هاد لي دو كونديسيون سي كو ا ايغالا لي كوردوني ديال ا غادي يكونوا هما موان 80 اي 80 ولي كوتي ولا لي ميزور دو كوتي يكونوا 100 صح اذا اول حاجه اسمح لي اول حاجه في البروغرام ديالنا غادي نطلبوا مثلا دائما العقد تبغات لي بيان كنبداو بليفينمون في هذا ليفينمون غنختاروا باغ اكزومبل كون لو درابو اي كليكي يعني اون فوا نكليكي على لو درابو هاد لو لوتان اش غيدير الفا خاصي هاد لو كاري اذا لاحظوا معايا مزيان اول حاجه غادي نمشي للستيلو وغادي نطلب من هاد المستراش انه يفاسي لاسين يعني يفاسي تو على اساس ان لا كانت شي حاجه مرسومه il va l'effacer يعني باش à chaque fois je clique sur le drapeau il va tracer un carré كتسمعوني ياك مزيان صافي très bien voilà donc غادي نمشي للموفمون غنمشي للموفمون وغادي نطلب من هاد لو لوتان انه فين غادي يكون اول حاجه il va se positionner
le point moins 80 et 80. يعني بحال قلت لي شوف قلت لي انت غادي تمشي لهاد البلاصه هادي غادي تمشي هنا لو بوان موان 80 80 عاد باش البا كومونسي هذاك لو ديسان. دونك هنا بدا يكون هو في لو هات ملاحظوا اذا مشيت دابا كليكيت على دغابور اذا اول حاجه غيتحط هو هنا في لو بوان موان 80 80. دابا حنا هو بوزيسيون هنا حنا اون فو تراسي هذاك ان سيغمون اللي غنسميوه لو سيغمون ولا لو كوتي ا بي على اساس ان لو كوتي ا بي غيكون فيه بحال غيكون فيه موان 80 غيكون فيه 100 يعني ديك لا لونغور ديالو غتكون 100. اذا اش غنقولوا ليه غنقول ليه اول حاجه غنمشيو لو ستيلو وغنقولوا ستيلو اون بوزيسيون ديكريتور يعني بحال غنقول ليه بدا وي وي الجيكوت نعم كاين شي مشكل غرابي كاين شي مشكل اغربي عفوا سي بون صافي فوالا. اذا هنا الا مشيت للستيلو غنختار ستيلو اون بوزيسيون ديكريتور يعني بحال انت عندك بار اكزومبل عندك ستيلو وغتحطو فوق الورقه باش تبدا تراسي سي بون كما كنديرو حنا في الحقيقه. دونك ستيلو اون بوزيسيون ديكريتور واش غنقولوا ليه غنقول ليه تراسي لينا وعند لو كوتي اللي غتكون فيه 100 يعني هنا اش غندير غنمشي للموفمون وغنقول ليه غادي تتحرك كي فا افونسي دو 100 كي فا افونسي دو 100 جو كخوا سي تري سامبل. اذا اول حاجه قلت ليه افاسي تو على اساس انه غادي يمسح الطابلو بحال دابا غنوض دابا شي كلمه الطابلو غنقول ليه رسم لي ان كاري اول حاجه غيبدا بها شنو هي غادي يبدا effacer le tableau. Il va effacer le tableau. Il va positionner le point A. Et après, il va tracer le premier côté, le côté AB. Avec le côté AB, il doit respecter avec le fait que la longueur égale à 100. Je crois que c'est très simple. Donc, quand le drapeau est cliqué, quand le drapeau est cliqué, je clique, il a tracé, il a bien tracé, le segment ولا لو كوتي ا بي. حنا بالنسبه لينا باش يكون عندنا ان كاري هو واحد اون فيغور جيومتريك عندها 4 ديال لي كوتي اللي عندها لا ميم لونغور عنده 4 ديال لي كومون دير عنده 4 ديال لي زونغل اللي كلهم كيساويو 90 درجه. اذا حنا اش غنديروا ليه باش يوصل هنا il va tourner دونك هنا غنقول ليه tu vas tourner باش tu vas tourner 80 degrés et après tu vas tracer هو لحقاش مازال لو ستيلو il est en position d'écriture مازال راه الستيلو محطوط على الورقه. اذا هنا غنقول ليه tu vas tracer un autre côté اللي لا ميزور ديالو هي 100 وبيان سور عاوتاني il va بنفس الطريقه il va tourner de 80 degrés وغيتراسي ان 100. دونك هنا غادي يهبط 90 درجه غيتراسي عاوتاني غيدور 90 درجه غيتراسي عاوتاني غيدور 90 درجه و il va tracer. سي بون. من بعد غنهضروا على علاش هاد لي بلوك كيتعاودوا غادي نديروا لهم حل باش ما نبقاوش بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون. اذا لاحظوا معايا مزيان اول حاجه بدا غنكليكي على دغابور il va effacer il va aller vers moins 80 80. Après il va positionner le stylo en position il va mettre le stylo sur le papier. Après il va avancer de 100 pour tracer un côté de 100. Après il va tourner علاش غيتورني ب 90 درجه لحقاش c'est un carré. اذا نلاحظوا معايا مزيان
سي بون. وحنا ممكن نديروا هذه العمليه على اساس اننا نتقلوا هذه العمليه على اساس ان à chaque fois il va attendre une seconde غير باش نشوفوا حنا داك الشيء كما كنقولوا حنا بالعرض البطيء. نلاحظوا سي بون. اذا جو كخوا ما عرفتش واش فهمتوا ولا لا. سي بون فهمتوا مزيان. كي سي كنا با كومبري واش كتسمعوني ولا لا؟ أنسمع هسه. واش فهمتوا ولا لا؟ ولا نعاود نشرح؟ ها فهمت هسه. دابا حنا on a tracé un carré, on a bien tracé le carré, ولكن on a, je crois qu'on a commis une erreur. Laquelle? ولا lequel? شكون اللي انتبه للخطأ اللي ارتكبناه هنا؟ ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا؟ واش فهمتوا لا كيسيون ديالي ولا لا؟ أقدر أسمعك. دونك مزيان. نعم. أستاذ نسمعوك مزيان. Vous m'avez compris bien sûr. واش vous m'avez compris؟ فهمت الست. جي كومبري. مزيان. اشنا هو ليغور اللي ارتكبت انا دابا هنا؟ انا جي كومي اون ايغور. أستاذ واش ما بين تورن ها شوف. دو ها لا نو عطا شوفي. عطا انا غادي نعاود نكليكي على ضغطي. لحظه انا بديت نكليكي على ضغط واش كيوقع؟ أستاذ ما كتكليك هذا بوك مش عارف يبدا يرسم. كيبدا يرسم ولكن هذاك لو كاري اشاك فوا كيرسمو في واحد الاتجاه. علاش؟ لحقاش هنا اخر حاجه قلنا ليه بلانتي با تورني دو 80 دوغري، يعني هو كيبقى مبوزيسيوني بحال هكذا. اذا حنا خصو يكون مقلوب بهذا الشكل هذا. علاش؟ باش دائما نرسم لينا لو كاري ابارتيغ دي كوردوني موان 80 اي 80. دونك هنا بور ريزودر هاد لو بروبليم اول حاجه اون فا لوريونتي. نقول لي شوف كي فا s'orienter de à moins 80 degrés. هذه كتسمى l'orientation، هذه l'orientation moins 80 80. إلا كان واقف بهذا الشكل هذا كتسمى كتسمى orientation de 80. كما لاحظوا أنا غادي نوصل هذا البروغرام غادي نكليكي على ضغط فيه. لاحظتوا البوزيسيون فين في النقطة بالضبط moins 80 غيكون يشوف وجهه هنا، يعني هنا كنقولوا بأنه إلي أورينتي دو 80. لاحظ إلا درت مثلا هنا إلا درت موان 80 شوف كيفاش غادي يتقلب الراس ديالو. إلا درنا مثلا 0 دوغري، إلا درنا مثلا 180 درجة، إذا حنا pour résoudre هذاك لو بروبليم نقول له à chaque fois غادي نكليكي على ضغطو il va s'orienter de 80 degrés à droite bien sûr. عاد باش نبدا الرسم ديالنا. إذا هنا قلنا le stylo en position d'écriture. On va à chaque fois avancer de 100 degrés, de 100 et tourner de 80. Et on va attendre دائما une seconde غير باش يبان داك ليفي انه راه كيتراسي. واضح ياك؟ سي بون. دونك انا دابا جو كليك سور غافي.
لاحظتوا الا جيت عاوتاني كليكيت على دغابو سي راسي عاوتاني من بنفس الطريقه. اذا ما يبقاش داك لو كاري كيديبلاصا. علاش؟ حقاش انا في الاول فيكسيت ليه الاتجاه ديالو، لوريونطاسيون ديالو، قلت ليه لوريونطاسيون ديالو à 90 degrés. وقلت ليه tu vas te positionner à moins 80. Je crois que c'est très simple. ياك؟ وانتوما جاوبوني. C'est bon? Vous m'avez compris? أكرم بدرو وي فهمتوا مزيان؟ واش فهمتوا مزيان؟ Oui. واخا دابا غادي نطلب منكم ان صافي سي vous voulez donc on passe au triangle. نمشيو le triangle. نشوف بعدا نختار شي واحد. الغلالي معنا؟ الغلالي وي كتسمعيني؟ ماتر، وي ماتر، ولكن ما كنسمعش مزيان. وقوليها ما نقولي وانا كنسولكم واش كتسمعوا ولا لا. زعران كتسمعني مزيان؟ كنسمعك مزيان. اوكي. آية سفيري؟ أكرم بدرو؟ بدرو؟ أغربي؟ وي Tu m'entends؟ بالي؟ أستاذ كنسمعك. très bien, مزيان. D'abord, on passe donc à tracer le triangle équilatéral. À votre avis, غنشوف دابا واش فهمتوا ولا لا. كل واحد غادي يساهم. ما عرفتش واش بغيتوا نخلي لكم هاد لي بلوك باش تتبعوا عليهم. دابا كل واحد فيكم غادي يساهم بواحد لو بلوك باش هنا نرسموا واحد لو تريونغل ايكيلاتيرال يكون متساوي اضلاع. يعني نبدا سميتو عندهم من اول بلوك لاخر بلوك. دونك كومونس باغ اغربي. اغربي عطينا الفكره ديالو. حنا بغينا نرسموا ان تريونغل ايكيلاتيرال. باش غنبداو؟ اغربي يلا محمد كبالي. سير نبداو كما كنبداو ديما، نمشيو للإيفينمون نديرو في كون الايفينمون درابو اي كليكي. كليكي زيد. مادام حنا بغينا نطراسيو واش خصنا نديرو؟ أستاذ خصنا نمشيو نديرو إيباسيتو. في كاينه ايباسيتو كاينة في ستيلو. تري بيان. ستيلو ايباسيتو. واخا صافي. غنمشي دابا جو باس لو ميكرو ا دعاء عبيلي. عبيلي Oui. voilà, tu continues. Donc, on veut tracer un triangle équilatéral. À votre avis, quels sont Oui. les deux autres blocs? وبطبيعة الحال شنو قلنا دائما on doit aller commencer notre dessin من هذيك les coordonnées moins 80 qui sont les coordonnées de point A. Donc, à votre avis, qu'est-ce qu'on va rajouter comme bloc? On va faire mouvement. Mouvement. Mhm. Aller à x moins 80, y 80. ولكن avant de positionner À s'origine à ماشي s'orienter. s'orienter. Oui. عرفتي الدور ديال s'orienter هو ان هذاك اللوتان ما يبقاش محافظ على اخر لحقاش ممكن نستعملوا هاد لي بلوك تورني. فغادي يولي عندنا واحد المشكل ان بحال دابا هنا لو كاري
ما بقاش كيتراسا لينا من ابارتيغ دو بوان موان 80 80. اذا من الاول خاصنا نوجهوا هذاك لوبجي، خاصو يتوجه بهذا الشكل هذا. هادشي علاش غنديرو حنا موان 80. دونك موان 90 90 باردون. سي بون. جو باس ا زعران. زعران بلاتي الصدر حيت كيتقطع لي الصوت، مشكلة من عندي. واخ صافي ها برجع. نعم أستاذ هنا. يلا vas-y. سي بون. يلا اشنو غادي نزيدو كوم بلوك؟ بغينا نطراسيو دونك ان تريونغل في ايكيلاتيرال. دونك حنا دابا حنا في لاحظ انا غنحيد هاد لي بلوك، غنحيدهم هنا لو غليسي اوسي. لاحظ اون فوا جو كليك سور دراسو كيوقع هذاك اللي كان كيتوريونطا 80 دوغري كيتيفاسا داك لو ديسان اللي كان قبل وكيتحط في لو بوان ا في موان 80 80. زيد ابري اش غنديرو من بعد؟ بالي اش غنديرو من بعد؟ جاوب. جاوب. أستاذ نمشي نمشي ستيلو. غنمشيو للستيلو. هي اشنو لو بلوك اللي غادي ناخدوه؟ ناخدو ستيلو اوبوزيسيون ديكريتور. فوالا. وكما كنذكركم الستيلو اون بوزيسيون ديكريتور بحال بعدا كنقولوا غنحط الستيلو على الورقه باش نبدا نكتب. زيد يا بخي. دابا من ليكرون ما كيبانش لي مزيان، والله ثقيل في النظرة. قلتي ورقتي على الستيلو يلاه دابا بان ليا مزيان طاقرا. زيد اش غندير دابا؟ نمشيو للموفمون. غنمشيو للموفمون. هي تري بيان. اون فا الذي ستبان ليا هاي بانت ليا. وغناخدو حنا اش خاصنا نديرو اول حاجه؟ اون فا تراسي. غنديرو افونسي. تري بيان. افونسي بشحال؟ 100. بالصون. تري بيان. واخا. ريفونون دونك زعران. زعران مازال معايا؟ أستاذ. يلا كمل. دابا ها هو قلنا ليه يتحرك. شوف هاك انا غنقول ليه يتحرك دابا بالصون. هو يتحرك بالصون. حنا بغينا نرسمو ان تريونغل كي داير ايكيلاتيرال. اش غنقولوا ليه دابا؟ ها هو الى فيان تراسي لو بروميير كوتي. اش غنديرو من بعد؟ نديرو افونسي لا، عندنا تورني شحال؟ 15 دقيقة. علاش 15؟ حنا اش قلنا؟ تورني هذاك السيت اشنو ب 15؟ لا نديرو تاهي بالصون بالصون. حيت ايكويلاتيرال. ايكيلاتيرال كندورو بالصون. شحال الزاويه ديال مثل التمثال الاضلاع؟ 50 50. آه فين قريتي هاد نو 50؟ 60 60. 50 حتى الله يهديك. 60. سي بون. 60. زيد عقيلي. عقيلي باقي. عقيلي مازال معنا؟ عقيلي اوكي سي با غراف. انا جو باس. وي وي ها أنا. وفين مشيتي؟ شنو؟ وفين مشيتي؟ ما كنسمعش مزيان. سي با غراف. سي كونتيني.
On va faire tourner de 60 degrés. On a tourné de 60 degrés. Euh, Attendre 1 seconde. Très bien. On va attendre une seconde. Et après, Après, on va faire avancer de 100. et, yeah, et tourner de 60 degrés. Yeah. Oui, oui. Très bien. Donc, comme ça, on va tracer les deux côtés. Qu'est-ce qu'il nous reste? Oui. Beli. Beli. Qu'est-ce qu'il nous reste? بلاش صبر واحد دقيقة باش غيطفى ليا. إذا صبرنا واحد دقيقة راه غادي نبقاو هنا. زعران؟ انا سد باقي حاضر. وعرفناك حاضر ولكن بغيناك تشارك معنا. عقيلي عندك لا ريبونس؟ On va faire avancer de 100. افونسي 200 ياك؟ اوكي. بهذه الطريقة ياك؟ فوالا نشوفو نحيدو هاد التورني. Et on va essayer de cliquer sur graphique. إذا أشنو درنا؟ شنو المشكل هنا؟ À votre avis, donc, شنو لو بروبليم؟ إذا نحاولو نديرو بنفس الطريقة افونسي دو 100 و تورني دو 60. يلا حاولوا تفكروا في شنو استاذ راه عندي شي فيديو ديال الصراط. استاذ نعم. باقي عندي شي فيديو ديال كدير منهم. وتبع معانا دابا، تبع معانا دابا، تبع معانا، تبع معانا. هاد الفيديوهات راه موجودين. طب سي بون. شوف، هل البروغرام عندكم؟ حاولوا اسيي دو رولفي هذيك ليغور كون كومي في هاد لو بروغرام pour tracer un triangle équilatéral. C'est bon. Donc là, je vais donc fermer. Yeah. Je vais quitter donc la séance, la réunion. على اساس ان la séance prochaine غنبداو باول حاجه انا نصرف هاد لي غول. C'est bon. Donc je vous remercie pour l'attention. Je vous souhaite une bonne journée et pour la prochaine. صافي الله يعاونكم ياك؟ تمام.